السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان في فيديو جديد من الفيديوهات ديال الموديل ديال الإلكترونيك نيميريك، وبالضبط غادي نديرو باقيين معكم في لي زوبيراسيون اريتميتيك. ديجا درنا لاديسيون اونتر جوج ديال لي نومبر بينير وعرفنا الريزولتا كيفاش كدار ولوبيراسيون كيفاش كدار. هالي ديال لي زوبيراسيون اللي هما بازيك ديجا درتهم هنايا. دابا في لو كا غادي ندوزو لي سوستراكسيون، وها هما عاوتاني لي زوبيراسيون بازيك ديال لا سوستراكسيون. مي افون دو كومونسي دو تريتي لا سوستراكسيون ديال دو نومبر اون بينير، في الفيديو السابق قلت لكم راه ما كايناش فريمون، ما كايناش دي زوبيراسيون بين جوج ديال لي نومبر هيكزا ولا اوكتا، ولكن تعجبوه كيفاش ما غاديش تكون. وفكرت درت هذاك ليكزومبل اللي درت لكم، وحصلت في الاخر راه الا رجعتو للفيديو السابق حصلت على دي 2 في الهيكزا، حيت هذا النومبر اون هيكزا، هذا اون هيكزا، وحتى هذا اون هيكزا. مزيان. قلت كيفاش ما يمكنش، دونك قلت واش كاين شي استيوس، حيت حنا شوف لوبجيكتيف ديال الانسان هو يلقى دي استيوس اللي هما بصح باش يوصل دغيا للهدف. هذا هو لوبجيكتيف. مزيان. وفكرت مع راسي واش ما كايناش، ولقيت لاستيوس باش نوصل له اصلا. حيت علاش قلت لكم خاصك الا تعطات لك واحد لوبيراسيون من الهيكزا سوا بليس سوا موان سوا ملتيبليكاسيون من الهيكزا، قال لك عطي لي الريزولتا اون هيكزا، حيت لوبجيكتيف ديال الكور ماشي هو ديرها ليهم اون هيكزا ولا ديرها ليهم اون اوكتا. لوبجيكتيف ديال الكور هو تفكر كيفاش كتفكر التليفون، كيفاش كتفكر الكالكولاتريس، حيت الكالكولاتريس كتخدم ب 0 1 كتخدم اون بيني. هادشي علاش حتى هو قال لك اودي لوبجيكتيف، حيت دابا كنشرح لكم لوبجيكتيف ديال الكور تكون عند الطالب لا كومبيتونس باش يدوز من الهيكزا للبينير ويدير دي كالكول ديالو اون بينير. حيت كيفاش كدير هادي كديرهم اون بينير، ومن بعد انت ملي كتكون عندك الريزولتا تكون عندك عاوتاني تردو الهيكزا. هذا هو لوبجيكتيف. دائما خاصنا نمشيو حنا في لوبجيكتيف ديال الكور. لوبجيكتيف ديال الكور ماشي هو دير دي زوبيراسيون اريتميتيك سوا في الهيكزا ولا في الاوكتا، لا، في البينير. علاش؟ حيت البينير باش خدامين لي سيستيم نيميريك كتعرف 0 ولا 1، ما كتعرفش هي 17 ولا ا ولا بي، ما كتعرفش داكشي، كتعرف 0 ولا 1. هذا هو لوبجيكتيف دائما ديال الكور. الكور ماشي في هذا لوبجيكتيف. مزيان. حنا غادي نمشيو مع لوبجيكتيف ديال الكور. مزيان. ولكن قبل ما ندوزو للسيستراكسيون نشوفوا هذيك لاستيوس، واش اني ديال جوج ديال لي نومبر واش يمكن ندير لاديسيون جوج ديال لي نومبر هيكزا. نشوفوا. دونك دائما في الدماغ ديالي نشوف نخدم بالديسيمال. دونك 9 زائد 9 في الديسيمال شحال هي؟ 18. ولكن 18 راه ما كايناش، 18 راه ما كايناش في الهيكزا. دونك الماكسيموم هو 15 اللي هو اف، ولكن 18 شنو ايكال في الهيكزا؟ دونك نشوفو. دونك 16 عاوتاني عندك واحد، دونك شحال من 16 فيها غير واحد. دونك شحال خاصنا باش نوصل ل 18؟ خاصنا جوج. دونك 16 زائد جوج ايكال 18. دونك هذه هي لا ريزولتا. دونك 18 في الهيكزا هي 18 في الديسيمال هي واحد جوج في الهيكزا 16. دونك اش غادي ندير؟ غادي ندير جوج، دائما كندير الرقم وكنحتفظ بواحد. دونك جوج واحتفظ بواحد. عندك عاوتاني بي زائد واحد زائد واحد. بي شنو هو في الهيكزا؟ في الديسيمال هو 13 هو 12. بي لا هو 11 بي هو 11. ايوا زيد ليه واحد ومن بعد زيد ليه واحد. شحال؟ 11 12 13 في الهيكزا شحال هي؟ دي. فوالا راه حصلنا على دي. طيب ولا مي اوبيراسيون الا زدنا عاوتاني درنا شي اوبيراسيون اخرى غادي نحصلوا لا ميم. الا عندنا ا واحد وعندنا زيد عليه جوج 3، هذا اون هيكزا وهذا اون هيكزا. صافي متفقين. دونك غادي ندير لاديسيون. عندنا واحد زائد جوج شحال؟ هو 3. عندنا 3 زائد زائد 3 اللي هي 10 زيد ليها سيدي 3 شحال؟ هي 13 اللي هي دي. غادي نفيريفي واش فريمون هادي ايكال هادي. دونك لاستيوس شنو هي نحولو انا البينير، لا ما نحولو الهيكزا، نحولو البينير ياك. انا غادي نحولو البينير.
نشوف واش فريمون هاد لاستيس اللي درت دابا، حيت ما عمرني درت دي كالكول في الهيكزا، وما عمرني درت دي كالكول في هاد الهيكزا. دونك دابا غير كنتيستي واش فريمون هادشي صحيح ولا لا. دونك غادي نحولو للبينير وغادي نشوف، غادي نقارن هذيك لا ريزولطا مع هادي. دونك اون بينير هي 10 شنو هي 1 0 1 0. دونك ها هي 1 0 1 0 زيد عليه وبقات ليا واحد اللي هي فوالا، بقات ليا واحد اللي هي عاوتاني 0 0 0 1. فوالا هذا هو ليكيفالون ديال هذا اون بينير. دونك جوج عاوتاني 0 1 0 0. دونك توجور 4 بيت، ومن بعد زيد عليه 3 1 1 0 0. نشوف ندير لاديسيون واش غادي نحصل عليها هي. دونك عندك 1 زائد 0 هي 1، عاوتاني 1 0 0 1 هنايا 0 كنحط 1 هنايا 1. دونك غادي نشوف هنا، نشوف ليكيفالون ديالو. غادي ندير هذا 4 توجور 1 2 3 4. فوالا 1 2 3 4. فوالا هذا شنو هو 3 فريمون. هذا شنو هو 1 1. نشوفو. دونك عندك 1 1 0 فوالا 1. دونك عندك 8 زائد 4 12 13 اللي هي نيت دي فريمون. دونك هادشي راه صحيح. دونك راه كاينه اوبيراسيون باش نديرو كالكول في الهيكزاديسيمال، ولا ميم اسيس غادي نديروها عاوتاني في الاوكتا. ولكن شنو قلت لكم في الاول، نشوفوا لوبجيكتيف ديال الكور ديالنا. الكور ديالنا لوبجيكتيف ديالو هو ندير دي زوبيراسيون اريتميتيك في بينير ماشي في الهيكزا. علاش؟ حيت اودي بغيت انا نفهم لوبجيكتيف ديال الكور. هو الطالب يكون عنده القدره باش يفهم كيفاش كتفكر الاله، كيفاش كتفكر الكالكولاتريس، كيفاش كتفكر التليفون، كيفاش كيفكر البيسي، كيفاش كتفكر دوطخ ماشين نيميريك. مزيان هذا هو لوبجيكتيف ديال الكور ديالنا. مزيان دونك ما نقولش ما كايناش، ديجا قلت لكم ما كايناش. دونك راه كاينه. فوالا راه حققتها. فوالا عطيني اي نومبر ديال الهكزا غادي نحولو لك، غادي ندير لك لوبيراسيون ديال لاديسيون فيه. ولكن ما غاديش نديرو حيت ماشي لوبجيكتيف ديال الكور ديالنا. مزيان هذه كاضافه لكم باش تعرفوا بلي راه كاينه لوبيراسيون. مزيان دونك نمسح هادشي وسمحوا لينا حيت، ولكن الهدف هو نبارطاجي معكم. فوالا ملي لقيت حيت ضراتني في راسي واه كيفاش علاش دونك لقيت راه كاينه لاستيس. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. ونلقاو ديزاستيس اللي هما ساهلين باش نبسطوا الحياه ما نعقدوهاش. كلشي بسيط، نعيشوا كلشي بسيط، نتعاملوا ببساطه ونعيشوا ببساطه. ما نعقدوش الامور. مزيان سي بيان. مزيان دابا ندوزو لوبجيكتيف ديال هذا الفيديو، هو نتعلموا كيفاش غادي نديروا لاسيستاكسيون اونتر جوج ديال لي نومبر بينير. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. مزيان دونك توجور غادي نمشي لي غولاسيون ديال لا باز. قبل ما ندوز نقول لكم اونتر جوج ديال لي بيت. دونك عندك 0 ناقص 0 شحال؟ إيكالا 0. هنا خدم عاوتاني بحال ماشي بحال الديسيمال، حيت غيكون عندنا واحد المشكل فالفالور نيجاتيف. دونك 0 زائد 0 شحال؟ ناقص 0 ناقص 0 1 نقص منه 0 1. هنا خدم بحال الديسيمال نيت. وغادي نديرو هذه 1 ناقص 1 شحال؟ 0. ولكن عندنا مشكل هنا، إلا درنا 0 ناقص 1 هو ناقص 1، ولكن حنا ناقص 1 ما عندناش البينير. دونك ليكيفالون ديالها هي 1 1. هاهي ليكيفالون ديالها 1 1. هذه 1 1 ما عنديش اسيوس باش نوريها لكم باش تعقلوا. المهم عقلوا عليها، ديروا كيما بغيتو ديروا 1 1 اللي هي 3. انا كنت كنعقل عليها بواحد لاستيس، ما عرفت غادي تعجبكم ولا لا. المهم نبارطاجيها معكم. كنت في اسكاتر درت هاد لاستيس باش نعقل عليها. دونك شنو هي؟ دونك عندنا موانزان، قلت اودي 0 1. دونك شحال خاصني؟ ما عرفتش واش غادي تعجبكم باش نفوتها. دونك كنت ياد اللي كنقول خاصني نزيد ليها 3. دونك ها 1 على 2 باش نحصل على 2 على 3 ياك. ما عرفت هادشي ما شوف باش حتى انا ما بقاش كاع عاقل على هاد لاستيس. المهم شوف مع التمارين غتعقلوا عليها.
صفر ناقص واحد إيكالا واحد. شوف عقلوا لي عليها، ما سقيش. شوف عقلوا لي عليها. دابا لوبجيكت ما عنديش شي استيس باش تعقلوا لي عليها. دونك هذه هي تحطوها الناس ديال اللي داروا النيميريك، اللي داروا دي زوبيراسيون نيميريك اريتميتيك ديال في بينير، حطوا هادشي. فوالا دونك توجور كنحتفظوا هذا كنديروه سو فورم ديال سوطي، وهذا سو فورم ان روتولي مزيان. دونك نمشيو دابا ابليكيو، نديرو شي ابليكاسيون في جوج ديال لي نومبر بينير. ناخذ واحد مثال يكون بسيط. الا درنا 8 ناقصو منه 3 شحال هي؟ 5. دونك اش غادي ندير؟ توجور ندير ليكيفالون ديالها وندير لو موان ونقارن الريزولطا. 8 اون بينير شحال؟ لوبجيكتيف هو اون بينير، دير دي كالكول اون بينير. انا درت هادي باش غنديستي واش فريمون داكشي لا ميم ريزولطا ولا لا. دونك 8 شحال هي 1 0 0 0. فوالا 1 0 0 0 مزيان. ناقص 3 شنو هي 1 1 ونزيد دي زيرو، ما كاين مشكل. فوالا عندنا صفر ناقص واحد. شنو قلت لكم؟ صفر ناقص واحد هي واحد، وكنحتفظوا بواحد ما كنحتفظوش. ماشي بحال لاديسيون كنديرو هنا، كننزل هنا كنحطو هنا. فوالا ديك واحد كنحطو هنا، هذا كتولي عندهم موالف. دونك دوزيام اوبيراسيون شنو هي صفر ناقص واحد ناقص واحد. هذه هنايا هي صفر ناقص واحد. ما كنحتفظوش به في الفوق. في لاديسيون كديرو في الفوق، ولكن في ناقص كديرو لتحت باش ياخذ من موال. دونك غتولي عندنا صفر ناقص واحد مزيان، ناقص واحد. فوالا دونك باش ما تدوخوش دائما ديروا ليا جوج عاد الثالث. دونك عندنا صفر ناقص واحد شحال هي؟ واحد ناقص منه عاوتاني واحد شحال؟ واحد ناقص واحد شحال؟ واحد ناقص واحد صفر. نزيد هنايا صفر ما كاين مشكل. واحد ناقص صفر واحد. دونك صفر كتحتفظ عاوتاني بواحد. ها هي لتحت كنحتفظوا به هنا لتحت مزيان. عندنا عاوتاني صفر ناقص واحد. صفر ناقص صفر شحال؟ دير ليا جوج ومن بعد تبع ليا الثالث. صفر ناقص صفر. دونك ها هي صفر نقصو منه واحد شحال هي؟ واحد مزيان. واحد كنحتفظ عاوتاني بواحد هنايا مزيان. واحد نقصو منه صفر نقصو منه واحد. توجور دير ليا جوج عاد جوج ومن بعد جوج. ما ديرش ليا ثلاثة باش ما تدوخش مزيان. هذا راه تساوي صفر، ولكن غادي نموطيو عليه. دونك واحد ناقص صفر. ها هي واحد ناقص صفر تساوي واحد، نقصو منه واحد تساوي صفر. فوالا ها واش فريمون هادي تساوي 5؟ غادي نتيستيو. نحطوها هنايا فريمون راه تساوي 5. دونك عندك 1 0 1 0 1. دونك اشنو هي هادي؟ 4 زيد ليها واحد اللي هي نيت فريمون تساوي 5. دونك هادشي اللي درنا راه صحيح. كنتمنى بلي هادشي الفكره ولا لاستيس راه دخلت لكم الدماغ. غادي نزيد لكم واحد ليكزومبل اخر ما كاين باس، وهاد ليكزومبل غادي ناخذو عاوتاني من التي دي ديالكم ما كاين باس. واللي ما عندوش دابا تي دي رجع ليا الفيديو 11 غادي تلقى لتحت ديال الفيديو تي دي. راني عاد قلت عاوتاني مزيان. سابع صامخش. دونك نديرو شي اكزومبل. عندنا 52 ناقص 27. 52 ناقص 27 شحال؟ نديروها حنايا راه ما صافي هادي ما دخلنا عليها. شتي جوج ناقص 7 بما ان جوج صغيره على 7 كندير هنايا واحد مزيان. بحال 12 ناقص 7 شحال؟ 10 5 ياك 5 نزلو واحد. دوك 5 ها هي هذيك الوحده ها هي كما قلت لكم 5 ناقص جوج ناقص واحد. 5 ناقص جوج ناقص واحد. 5 ناقص جوج شحال؟ 3 توجور نديرو جوج. هادي كتعطيك 5 ناقص جوج 3 ناقص منه واحد. كنوريكم حيت داكشي اللي كندير في بالي هو نيت بحال داكشي اللي كنا كنديرو في الديسيمال. دونك 3 ناقص منه كتعطيك جوج. فوالا 25 تيستيو. ها هي
52 ناقص 27 فريمون 25 دونك تساوي 25. فوالا نمسح هاد الشيء ومن بعد ندير ليكيفالون اون بينير ومن بعد ندير لوبيراسيون ديال لا سوستراكسيون اون بينير ومن بعد نفيريفي واش فريمون لا ميم ريزولطا ولا لا. مزيان 52 دونك خاصني باقي نزيد هنايا فوالا 32 هنا 64 بلا ما ندير ليها حيت كبيره دونك نديرها كاع 64 ولكن ما غاديش ناخذو مزيان حيت كبيره على 52. دونك 52 غادي ناخذ توجور لو ماكسيموم هو 32 واحد. الا زدت ليه 16 شحال 40 48 مزيانه 48 شحال باقي خاصني باش نوصل 52 48 خاصني 4 ياك خاصني 4 دونك 0 0 0 مزيان. دونك هذا هو اللي كيفالون ديالها عندنا 1 1 0 1 0 0 فوالا نتيستيو توجور عندك 4 زيد ليها 8 زيد ليها لا ماشي 8 زيد ليها 16 ومن بعد زيد ليها 32 فوالا 52 ليكيفالون عاوتاني ديال 27 فوالا 27 هذا كبير دونك ناخذ هذا ها واحد زيد عليه 8 شحال 24 ها هي زيد عليه عاوتاني 4 شحال 24 دونك نزيد عليه 3 24 باش تعطيني 27 فوالا واحد وواحد هنا نديرو زيرو دونك عندك 1 1 0 1 1 0 دونك نديرو لوبيراسيون ديال لا سوستراكسيون مزيان. صفر ناقص واحد شحال قلنا 1 1 دونك كنديرو واحد وكندير عاوتاني هنايا واحد لتحت توجور لتحت مزيان. صفر ناقص واحد ناقص واحد صفر ناقص واحد ناقص واحد مزيان. هاد الجوج شحال يعطيو دونك هاد الجوج شحال غيعطيوك واحد واحد صفر ناقص واحد هاهي صفر ناقص واحد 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 نقص منه واحد شحال زيرو واحد هاهي زيرو كنديرو عاوتاني هنايا واحد واحد ناقص صفر ناقص واحد واحد ناقص صفر ناقص واحد هادي كتعطيك شحال واحد نقص منه واحد كتعطيك زيرو ها هي زيرو مزيان. صفر ناقص واحد ها هي واحد كندير هنايا واحد مزيان سي بيان. دونك عندنا واحد ناقص واحد ناقص واحد مزيان فوالا. هادي شحال كتعطيك هادي كتعطيك صفر نقص منه واحد غتعطيك واحد واحد دونك ها هي واحد وكندير هنا عاوتاني واحد مزيان. عندنا واحد ناقص صفر ناقص واحد هادي شحال كتعطيك واحد نقص منه واحد تيكالا صفر ها نفيريفي واش فريمون هادي تساوي 25 ولا لا. نجي لهنا وغادي نتيستي مزيان. عندنا واحد عندنا صفر صفر عندنا واحد واحد مزيان. 16 زايد 8 شحال 24 زايد واحد 25 دونك هادشي اللي درنا صحيح يا اخوان. كنتمنى بلي هادشي اللي قلت راه فهمتوه الطريقه ولات عندكم بسيطه مزيان. لا ميم شوز ما بغيتش عاوتاني ندير لا بارتي فراكسيونير لا ميم شوز لا غادي تكون نشوف الفيديو الا ما قربش يسالي غادي ندير لكم واحد البارتي فراكسيونير. دونك 18 دونك وصلت 18 دونك باقي الوقت شويه ندير لكم لا فراكسيونير لا بارتي فراكسيونير. و الا طلعت لكم عاوتاني راه كاينين هنايا دي زيكزامبل ديال الهيكزاديسيمال قال لك اود واحد النومبر هيكزاديسيمال نقص منه هيكزاديسيمال شنو غادي دير انت ما غاديش نديرو لا ميم استيس غادي تاخذ الهيكزاديسيمال تحولو لبينير لو دوطر نومبر دوزيام نومبر تحولو لبينير ودير لوبيراسيون ديالك بينير ناقص بينير وغادي تحصل عاوتاني على النتيجه هذيك لا ريزولطا دير ليها لا كونفيرسيون للهيكزاديسيمال. كنتمنى بلي استوعبتو مزيان. مارش ندير لكم شي اكزومبل لكم بسيط دونك نديرو صفر فاصلة 5 نقص منه صفر 0.25 يلا شحال دونك 5 صفر ناقص منه 5 دونك ما يمكنش صغيره دونك 10 ناقص 5 هي 5 نزل هنايا واحد 5 ناقص منه 3 ايكال 2 دونك خاصني نلقى فريمون هاد لا ريزولطا لا ميم شوز فوالا دونك ندير ليكيفالونت 0.5 ها هي
ما بغيتش عاوتاني تقطع الفيديو حيت ما بغيتش نزيد شي فيديو اخر باش حتى نتوما ما يكثرش عليكم داكشي. دونك قال 0.1 0.1 0.25 هي هاي. دونك 0.0.01. دونك إلا زدنا لها صفر ما كاين مشكل، ندير لوبيراسيون ديالهم واحد. صفر ناقص واحد شحال؟ واحد مزيان، هي واحد وغادي نحتفظ هنايا بواحد، نزل هنا ما كنحتفظش به، نزل واحد ناقص صفر ناقص واحد ناقص صفر شحال؟ واحد ناقص واحد شحال؟ زيرو. فيرغول صفر ناقص صفر زيرو. دونك نفيريفي هادي واش ايكال 0.25. فريمون راها تساوي نيت هادي اللي هي نيت 0.25. كنتمنى بلي الامور راها واضحه. وكنكرر إلا تعطات لك الهكزا ولا الاوكتا، لوبيراسيون اللي غادي دير حول البينير، دير لو كالكول ديالك ومن بعد الريزولطا رجعها لا باز اللي بديتي منها. علاش؟ حيت لوبجيكتيف، كنعاود على لوبجيكتيف ديال الكور هو دير دي زوبيراسيون اريتميتيك فين؟ في بينير. هذا هو لوبجيكتيف ديال الكور. يا خوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش دائما لايكات الفيديو. اي واحد شاف الفيديو دير لايك، حيت هادشي راه كيساعدنا وكيعاون حتى الفيديو شي واحد يلا طاباه في اليوتيوب باش يطلع ليه دغيا. كيما انت طابيتي وطلع لك دغيا، دير جيم وكومونتير، خلينا شي كومونتير في الفيديو باش صاحبك ولا شي واحد اخر يطابي باش يطلع الفيديو دغيا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.